بالمقابل هذا هو العصر الذهبي للمغرب. المغرب راهو بصراحة واستعرف بهم، استعرف بهم المخزن المغربي، وهذه حقيقة، راهم متقدرين ومتحكمين وراهم مسيطرين وراهم متفوقين جدا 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 على زريبة الإعلام نتاعنا وزريبة حتى قشبخته في نجل مريم. سيفرض على الشعب الصحراوي بمشاركة وموافقة وتواطؤ دبلوماسية عطاف وتبون، سيفرض المغرب منطق الحكم الذاتي على الصحراويين. ولكن عندما نجد أنهم في مصدر قوة نعترف راهم متفوقين علينا. نعم، راهم متفوقين علينا، قدروا يكركرونا ويركعونا ويقدروا يجرونا من الأذن ويدونا للسفارة الأمريكية في مدريد ويقولوا العطاف نحي السروال وبلع في بوك، وعطاف اليوم راهو في مدريد. إذن الحقيقة تقال أن أحمد عطاف نحاولوا السروال في السفارة الأمريكية في مدريد. قص قرمط كان حتى هذا راخد أخرى. هاي السلام عليكم، أسعد الله مساءكم بكل خير، تحية طيبة لكل المشاهدين، أتمنى أن يكون الجميع بخير. نحن على البث مباشرة الساعة 8:30 بالتوقيت المحلي باريس، 8:30 بالتوقيت الجزائر، 7:30 بتوقيت لندن. اليوم الأحد 8 من شهر فيفري 2026. مرحبا بالجميع. نعم الصوت موجود، إذن تحية طيبة لكل المتابعين. وصلوا التبون أنه بن زديرة ينتقد، ما يسبش ويشمتم. أنا ما قلت لكم ما سبيت تبون، ما سبيت عائلته لا مرته لا أولاده لا بناته، ما دخلت في حياته الخاصة. أنا راني ننتقد وراني نقول أسوأ فترة تمر بها الجزائر سياسيا اقتصاديا ثقافيا فنيا رياضيا هيدروكربونيا ميتافيزيقيا هي هذه الفترة. هذا انتقاد مش سب، هذا انتقاد، منش نسب مانيش نشتم، يعني نقول في الحقيقة التي يقولها أي مواطن جزائري. يقول أسوأ فترة نمر بها. بالمقابل هذا هو العصر الذهبي للمغرب. المغرب راهو بصراحة واستعرف بهم. السؤال أين يكمن السر؟ وراه السر وراه السر بكل بساطة في الاستقرار المؤسساتي هو يعني نقطة قوة نظام المغرب. حكومة مستقرة من اللي جا تبون لحد الآن، حكومة هذا رئيس الوزراء رئيس الحكومة المغربي هي نفسها ما تغيرتش. أخنوش هو رئيس الحكومة من 2020. حكومة مستقرة، جهاز مخابرات مستقر. الحموشي مدير المخابرات عنده 20 سنة وأكثر. مخابرات خارجية المنصوري مدير مخابرات عنده 20 سنة وأكثر، من اللي جاء الملك هو معاه، من اللي جاء الملك محمد السادس المنصوري مدير مخابرات خارجية. استقرار. قوة المخابرات الخارجية هي قوة الدبلوماسية في أي دولة. كي يكون عندك مخابرات قوية ومستقرة، يكون عندك أرشيف قوي، يكون عندك علاقات قوية، يكون عندك لوبي قوي في تلك الدولة، لأن المخابرات الخارجية عندك قوية. لأن السفير لما يجي أول حاجة يطلب مقابلة مسؤول الأمن على مستوى السفارة. قال حضرة العقيد ولا حضرة العميد ولا أروح أعطيني يعني كما يقول لك الناس واقع حال السفارة، أعطيني شنو هي نقاط القوة نقاط الضعف كذا كذا كذا. إذا كان عنده ضابط مستقر ومتمكن وقوي ومتحكم هاو خلاص يعطي له صورة واضحة. إذا كان عنده ضابط عنده شهرين من اللي جاء لأنه اللي قبله قعد 4 شهور ونحاوه، وعنده ضابط انترفينات عليه أخته
ولا مرته ولا بنته ولا مو انترفينت عليه باش جابوه، او بويو جنرال او عمو جنرال وحطوا، او خالو جنرال، او المهم بالانترفونسيون باش بعثوه مسؤول الامن على مستوى السفاره، مش لكفاءته لانه عنده علاقه او لانه وصلته كذا ولا يعني المهم بالواسطه. فقد الشيء لو يعطيه تلقى واحد ضابط امن في السفاره مش عارف خدمته. كيفاش تحوس تكون عنده لوبي قوي وعنده سفاره قويه وقنصليه قويه؟ كيفاش انت عندك واحد ملحق في السفاره اسمه الشريف طيطيط؟ شريف طيطيط تيزانه، هو تيزانه مش حاكم في تربته مش حاكم فيها. كيف تحوسك انت يحمي السفاره؟ شريف طيطيط هو تيزانه، هو طيطيط. كيف تقدر يحمي لك السفاره ويحمي امن واستخبارات البلاد وهو خدمته الوحيده همه الوحيد هو بنزديره وين قهوه، وين نتغدى، وين نتعشى، شوفونا وراه يدور. الناس تتبع في المخابرات، تتبع في التجسس، وتتبع في الدنيا، وتتبع في العالم، وهو يتبع لي في بزديره وراه يسقى قهوه. يا طحان روح تبع الخونه، تبع في بزديره، راني وحدي نهضر لك راني نقول لك راه يسقى قهوه. انا راني نعطيك وراني نسقى قهوه، وراني نتغدى، وراني تكلموني قال بزديره واش راك دير اليوم؟ نعطيكم اخباري انا ملي نوض الصباح. انا اصلا نوض جويه ل 11 ونص 12 الوحده، هذاك وين نوض. نعطيك قاعدين التفصيل تاعي. هاني نوضت على الوحده، هاني تلاقيت مع فلان سقاويت معاه، هاني تغديت، نعطيكم كاع اخبار علاه ديروا لي في علاه دير لي في الشريف طيطيط ولا غيرو يجند في جيش باش يعرفوا بن زديره وراه. اذا قوه الدوله في قوه مخابراتها، وقوه مخابرات الدوله تعني استقرار مؤسساتي. النظام المغربي، المخزن المغربي، وهذه حقيقة، راهم متقدرين ومتحكمين وراهم مسيطرين وراهم متفوقين جدا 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 على زريبة الإعلام نتاعنا وزريبة حتى قشبختة وفي نجل مريم. كيف لا؟ كيفاش لا؟ كيف لا؟ واليوم في إسبانيا عندنا وزير الخارجية الجزائري في إسبانيا، وش راح يدير؟ انت كي تقرأ الإعلام الجزائري بصفة عامة وتقرأ بيان وزارة الخارجية الجزائري، يعني تغليط الرأي العام يقول لك بلي وزير الخارجية أحمد عطاف في زيارة إلى مدريد لمناقشة القضايا المشتركة ما بين إسبانيا والجزائر وكذا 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 وكذا. هل هذا الكلام صحيح؟ للأسف لا. تغليط للرأي العام وتزوير الحقيقة. للأسف لا. كي نكشفوكم تقولوا بلي هذو عملاء وخونة، لا، كونوا رجال وقولوا الحقيقة. عطاف في إسبانيا ماهوش مثل ما يقول البيان وجاء هذا الاجتماع الثنائي في إطار زيارة عمل يقوم بها السيد وزير الدولة إلى المملكة الإسبانية. في هذا ماهوش لقاء ثنائي، ليس لقاء ثنائي. ثانيا، في الجملة الأخيرة، كما تبادل الوزيران وجهات النظر حول عديد القضايا الدولية والإقليمية ذات الاهتمام المشترك، وفي مقدمتها تطورت الأوضاع في منطقة الساحل الصحراوي والتحديات المشتركة في الفضاء الأوروبي. أولا، زيارة أحمد عطاف إلى إسبانيا ليست لتدارس القضايا الثنائية أبدا، هذا كذب. ثانيا، منذ متى الجزائر تتدارس مع إسبانيا قضايا الساحل والصحراء؟ منذ متى؟ عمركم سمعتوا الجزائر تناقش قضايا مالي والنيجر مع إسبانيا؟ عمري ما سمعتها. إسبانيا لا علاقة لها بمالي والنيجر. قد تتدارس الجزائر مع إسبانيا قضية الصحراء الغربية، نعم. تتدارس مع إسبانيا قضية المغرب سبتة ومليلة أو جزر الكناري، نعم. تتدارس مع إسبانيا ممكن قضية موريتانيا والصحراء الغربية، ممكن. لكن مالي والنيجر أبدا. مالي والنيجر تتدارسها الجزائر مع فرنسا لأنها مستعمرات فرنسية. كي نقولوا وزير الخارجية الجزائري يتدارس مع نظيره الفرنسي ملفات الساحل والصحراء، نعم.
لأن فرنسا كانت تحتل مالي والنيجر وموريتانيا والسنغال كوت ديفوار. إذا ملفات الساحل والصحراء من صلاحيات فرنسا، وهذا يعني تحصيل حاصل. أما إسبانيا لا علاقة لها بالساحل والصحراء، إسبانيا ما عندهاش علاقة بمالي والنيجر. ارجعوا لتاريخ العلاقات الجزائرية الإسبانية، إذا وجدت جملة فيها أن الوزير الخارجية الجزائري تدارس أو تناقش مع وزير الخارجية الإسباني حول الساحل والصحراء، أروحوا ناقشوا لي أبدا. إذن هذه الجملة تقصد الصحراء الغربية، ولكن نتيجة ضغوطات مسعد بوليس وقزول الكبير جات عيب نقولوا الصحراء الغربية، قال الساحل الصحراوي. الساحل الصحراوي شنو؟ الساحل الصحراوي الغربي ولا الساحل الصحراوي المغربي؟ فهموا رواحكم درك. إذا زيارة وزير الخارجية إلى مدريد واجتماعه اليوم في السفارة الأمريكية في مدريد من أجل قضية الصحراء الغربية التي فرضت فرضا. كان لها هذاك التلوية هذيك، فرضت فرضا. أوكي، هاي وين بوليس لما جاء للجزائر قال له، أعطى تعليمات صارمة، ارسل وزير الخارجية أحمد عطاف إلى مدريد، يروح يجتمع مع الجماعة. وهو الاجتماع، المغرب والجزائر والبوليزاريو في حوار حول الصحراء بمدريد. اختارت الولايات المتحدة، هذه راهي صحيفة، هذه راهي تاع دي دبليو ألمانية، ماهيش لا مغربية لا دي دبليو هذه. وش راهي كتبت مقال طويل عريض. اختارت الولايات المتحدة أن تجمع ممثلين عن الدول المعنية بملف نزاع الصحراء الغربية في العاصمة الإسبانية مدريد. فما الهدف ومن سيحضر اللقاء الأول؟ أولا هذا اللقاء الثاني وليس اللقاء الأول، هذا اللقاء الثاني، لأنه كان فيه لقاء أول وتم التستر عليه، مانيش عارف عليه ما ذكروه الناس. اللقاء الأول كان في فلوريدا في 23-24 جونفي. نعم، اللقاء الأول الذي حضره الطرف الجزائري والصحراوي والمغربي والموريتاني كان في فلوريدا. نعم، في فلوريدا في أمريكا في 23-24 جونفي الماضي. هذا اللقاء الأول تمهيدا للقاء الثاني اللي هو اليوم في مدريد، والذي حضرته نفس الأطراف: الجزائر، المغرب، البوليزاريو وموريتانيا. لأنه القرار الأممي الأخير 31 ديسمبر يقول أن الجزائر طرف في النزاع. قبل ما يفرض ترامب هذا الواقع المر، الجزائر لم تكن طرف. الجزائر كانت تلعب وساطة، لكنها لم تكن طرف في النزاع. الآن دخلونا بالسيف نتيجة رضوخ تبون. نعم، رضوخ تبون وهرولة تبون الذي تنازل على القضية الصحراوية. نعم، بعنا القضية الصحراوية كما بعنا قضية فلسطين، قضية غزة سمحنا فيهم ذبحناهم، قضية غزة ذبحناهم في عهد تبون. الجزائر تنازلت عن القضية الفلسطينية وذبحت الشعب الفلسطيني ذبحا في عهد تبون، والجزائر تنازلت عن القضية الصحراوية وذبحت الشعب الصحراوي ذبحا في عهد تبون. هذا انتقاد، منش نسب، خلينا مش نطيح ونسب، راني نقول في الحقيقة. إذا اللقاء الأول الذي تم بموجبه التخلي عن القضية الصحراوية كان في 23-24 فلوريدا أمريكا. اللقاء الثاني هو اليوم 8 فبراير في مدريد، واللقاء الثالث سيكون يوم 19 فبراير الأسبوع القادم في أمريكا. الجولة الثالثة ستكون في أمريكا الأسبوع القادم. اسمعوا 19 تلقوا وزير الخارجية أو السفير الجزائري الدائم شارك في اللقاء المرتقب وسيتم حل القضية الصحراوية قبل 31 ديسمبر أو قبل أكتوبر، لأنه بعثة المونيسو ستنتهي عهدتها في أكتوبر 2026 ولن يجدد لها. ما يجدوا لهاش. كيما يجدوا لها؟ معناتها ما كانش مراقبين، معناتها المغرب روح ادخل. سيفرض على الشعب الصحراوي بمشاركة وموافقة وتواطؤ
دبلوماسية عطاف وتبون سيفرض المغرب منطق الحكم الذاتي على الصحراويين ما لم يتدخل القدر، ربي سبحانه يتدخل ويحدث أمر جلل سيغير المعادلة. إذا استمر الانبطاح على ما نحن عليه قبل أكتوبر 2026 ستفرض المغرب بمساعدة ترامب ستفرض منطق الحكم الذاتي على الصحراويين للأسف الشديد. أقولها بكل صراحة، الدبلوماسية الجزائرية في أضعف مراحلها منذ الاستقلال لم تشهد هذا الانحطاط وهذا الانكسار وهذا الانبطاح وهذا الخنوع وهذا السقوط الحر. الدبلوماسية في أرذل أيامها. أصبحت الجزائر تستعطف وتتمنى قبول الانقلاب في النيجر، أنه أرواح نعاودوا نسقموا. إحنا اللي واجهنا النظام المغربي الجبان، لكن واجهناه برجولة. أنا عمري ما سمعت الإعلام الجزائري أيام الرجالة اللي كانوا يحكموا يقولوا مملكة الحشيش أو مملكة الدعارة أبدا. هذه كلام تاع واحد ساقط، هذا كلام نتاع نظام فاشل. حتى في الخصومة لازم نكونوا معاهم رجال، نواجهوهم وننتقدوهم ونحاربوهم بأساليب حضارية. ولكن عندما نجد أنهم في مصدر قوة نعترف راهم متفوقين علينا. نعم، راهم متفوقين علينا، قدروا يكركرونا ويركعونا ويقدروا يجرونا من الأذن ويدونا للسفارة الأمريكية في مدريد ويقولوا العطاف نحي السروال وبلع في بوك. وعطاف اليوم راهو في مدريد اللي قاطع العلاقات الدبلوماسية مع بوريطة، لكن اليوم أمام السفير الأمريكي وأمام وزير الخارجية الإسباني يقعد مع الوزير بوريطة ويبلع في بوه. لأنه لو كان جيت دولة أملك نعم السيادة ما نقعدش مع بوريطة، قاطع مع العلاقات، ما نقعدش معك، ما نتفاوضش معك، لأني قاطع معك العلاقات. لا توجد علاقات دبلوماسية ما بين الجزائر والمغرب. خذوا المنطق أنه لا توجد علاقات دبلوماسية ما بين الجزائر والمغرب. كيفاش أنا تفرض عليا نقعد مع بوريطة في طاولة واحدة في مدريد وفي السفارة الأمريكية؟ راك نحيت لي السروال. إذا الحقيقة تقال أن أحمد عطاف نحاولوا السروال في السفارة الأمريكية في مدريد. قص قرمط كان حتى هذا أخذ أخرى. هاي فاصل ونواصل.